السلام عليكم. اليوم راح نناقش فيديو بيستخدم المسطحين بكثرة بيحاولوا من خلاله تفسير معضلة من معضلات الأرض المسطحة وهي غروب الشمس. الفيديو بيعرض شخص بيمشي في ملعب كرة قدم من بدايته إلى نهايته، تدريجيا تبدأ أرجل هذا الشخص بالاختفاء. المسطحين بيقولوا إنه اختفاء أقدام هذا الشخص حصل بسبب المنظور، وبالتالي حسب كلامهم نقدر نفسر غروب الشمس في الأرض المسطحة بنفس الطريقة. خلينا نشوف الفيديو سوا. طيب، احنا راح نرد رد عملي على المثال، لكن قبل الرد العملي خلينا نستعرض المغالطات اللي حواها المثال. المغالطة الأولى هي ارتفاع الشمس. الشمس مش على ارتفاع 0 من سطح الأرض، الشمس بحسب أقل تقديرات المسطحين أنفسهم على ارتفاع 5000 كيلومتر من سطح الأرض، لذلك أقدام هذا الشخص ليست مثالا صحيحا. يعني إذا تنزلنا مع المسطحين في مثالهم بيكون رأس هذا الشخص هو المثال الصحيح مش أقدام. المغالطة الثانية هي ثبات القطر الزاوي لجرم الشمس. إيش هو القطر الزاوي؟ طالما قول السؤال تاني. القطر الزاوي هو الحجم الظاهري للجرم من منظورنا ويقاس بالدرجات وأجزائها. مثل ما شفنا بالفيديو، كل ما ابتعد الشخص عن الكاميرا أصبح يبدو أصغر حجما، وهذا من قواعد المنظور الصحيحة. لكن هذا لا يحدث في حالة الشمس على أرض الواقع. الشمس حجمها الظاهري ثابت طوال اليوم، ما بيتغير مثل ما حصل مع الشخص وهو بيبتعد عن الكاميرا. وإحنا بنتكلم عن جرم الشمس مش عن وهج الشمس. وهج الشمس ممكن يختلف بسبب إعدادات التصوير أو لأسباب أخرى مثل وجود غيوم من عدمها. وحتى ما يصير خلط بين جرم الشمس ووهج الشمس ممكن نستخدم فلتر شمسي عند التصوير. وإذا ما كان عندك فلتر شمسي أو حتى كاميرا ممكن تلاحظ بالعين المجردة ثبات الحجم الظاهري لجرم آخر وهو القمر، وطبعا ما بيحتاج لأي نوع من أنواع الفلاتر. المغالطة الثالثة هي المسافة اللي مشاها هذا الشخص بالمقارنة مع طوله. ارتفاع الشمس بحسب المسطحين أنفسهم مثل ما ذكرنا لا يقل عن 5000 كيلومتر، وبعد نقطة تعامد الشمس عند الغروب تقريبا 10000 كيلومتر. فلو طبقنا هاي النسبة على الشخص في المثال بنلاقي انه المسافة اللي لازم يمشيها تساوي ضعفين طوله فقط. يعني لو كان طوله 2 متر بتكون المسافة اللي المفروض يمشيها 4 أمتار فقط، مش لنهاية الملعب. المغالطة الرابعة هي انه افترض واوحى للمشاهد انه ارضية الملعب مستوية تماما، وهذا غير صحيح. ارضية اغلب الملاعب بيكون فيها ميل وانحدار باتجاه الاطراف مخصص لتصريف مياه الامطار، وراح اترك بالوصف اسفل هذا الفيديو مصادر عن هذا الموضوع. والآن بعد ما استعرضنا المغالطات اللي حواها المثال، خلينا نشوف الفرق بين المشي على أرضية ملعب منحدرة باتجاه الأطراف مثل ما ذكرنا والمشي على أرضية مستوية.
الأرض ماشي مدورة، الأرض مسطحة، ونعاود نقولها الأرض مسطحة، بلا ما يجي شي ملحد يبقى يقول لي الأرض دوارة ولا الأرض سيادي، الأرض سطح الأرض دير بحال ما دير بحال ما هكا، هذا هو سطح الأرض. متقولش لي الكورة، كايناش كورة، الأرض سبحان الله دايرة بحال ما هكا مسطح. باش نخدمو حنايا كنخدمو خص ضروري يكون مسطح، ملاسة حتى هي مسطحة، هذا مسطح، البغلي طالوش حك